وفين الهيتوكي؟ وفين انت السيد اللي قلتي غيجي؟ راه تعطل بزاف، واش غنبقاو نتسناو فيه نهار؟ علاش، عندك شي حاجه؟ وراه عندي ما يدير، خاصو يجي. هو جاي. ياك هو مريح فهادشي ديال ناضي. الكتاب. يا صاحبي، شحال عندك من قطار قلتي؟ عندي 500 قطار، ترى عندي البلاد ما 500 قطار كامل غير يركب لها tuyau. يركب لها tuyau، الله يعاون، خاص هذاك الشيء يكون عنده مريح. طول في العرض. واش هو عنده شركة ديال هادشي ديال؟ شركة وعنده ناس خدامين معاه وقاري. واش مزيان. كتعرفو مزيان؟ انا كنعرفو اصاحبي. واكاك راه حيت هادشي يلاه تعرفت عليه ولكن كنعرفو. المهم كيبان معقول. لا ناضي. الحالة ديالو مزيان. لا هو هذاك. ايوا صافي، قرب يجي. راه الطوموبيل اللي راكب داير 800 مليون. 800؟ اه، هذه اللي كيجي بها راه كيتسخر بها. هذه ديال السخره. اي، الاخرى ما كيخرجهاش. واش قريب هو يوصل درك ولا؟ قريب. يلا. كاع واحد 5 دقائق انا عندك. ها هو جاي يا صاحبي، تسنى، راه هو يلا بلاصة، راه هو اللي ضرب الدورة من الليل. كترى كتقشع عندها يا صاحبي. تسنى صاحبي. واستقبلوا مزيان ونوضوا وقفوا، ماشي باين تا هو راه حنا باغيينو. اهلا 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 سي محمد. السلام عليكم. مرحبا سيدي. كي داير سيدي؟ مرحبا هاني سيدي. كلشي مرحبا سيدي. مزيان؟ مرحبا. السلام كي عليكم. داير؟ بخير؟ مرحبا سيدي. واش مرحبا. ضروري من الحنك؟ ضروري من بخير هاني كلشي مزيان؟ ريح. الله يبارك. مرحبا بك. بارك الله فيك. بسم الله. باينة لا تريح، كي داير؟ بارك الله فيك السيدي. مرحبا. الله كبيرة. بارك الله فيك. كريمو زيد، راه السيد راه جا يجيبوك بعدا. بلا ما تعذب روح راسك. البوديزه ديال الماء راه. انت من بوديزه لا ديال لا ما الماء؟ ندوش. من هو سيجيرنا؟ باغي نزويو. وحنا بغينا زعما تشرك معنا الماء. زيد كريمو، تبارك الله عليك، السيد جا. بارك الله كريمو فيك. خدام مسكين هذا. بارك الله فيك. زيد كريمو، الله هو يحفظك. السيد سي محمد اللي قلت لك عندك. هو هذا. ما سماك الله بعدا؟ سميتي سيدي عبو. عبو. بارك الله فيك. والله الا بحال سميه قديمة شوية ولكن سميت جدي الله يرحمه. ياه. الله العظيم. دابا دخلنا. سي عبو. شنو غادا ندير؟ واجيب لي بعدا تا تلفنا وبغينا نعطيو يشرب من فمو اسي، والله الا سمحنا. شحال تحمستي؟ وبحال وليت مجدوب. وشوف اسيدي واه. ندخلوا في الواقع دابا. قول لي اش كاين، نهار نقضي معاه. قول لي يا سيدي، راه ما عنديش الوقت، الله يخليك. هذا السيد هو اللي عنده الارض. شحال قلت لي عنده؟ عندي 500 قطار ياك؟ هذه 500 دار، خط واحد من هنا للجبل. تبارك الله تبارك الله. ما عنده لا وارث لا والو، والديه والدينهم بوحدو. ملكيه، اوراق، كلشي. كلشي ناضي ياك؟ كلشي ناضي. دابا خاصك تقول لي انت ملي غتركب لي التيوات، واش غتركب داك الشيء تجيب تقاد الامور عاد نعطيك الفلوس، ولا نسبقوا لك شي حاجة وتجعل السيد راه تاقفك، راك باينة فيك توجك مزيان. لان غتسبقوا لي كلشي. كيفاش كلشي؟ غتعطيوني كلشي كاش. جا من طرفي هذا. وتجا من طرف تلاش من طرفك، ترى من طرفنا كامل، ترى غيولي خونا وحبيبنا. اي، راه حنا كاملين بارك مسلمين. الله. وما شوف عبو، سماك الله عبو ياك زيد؟ عبو. سمية عندك شوية لا تلفتي فيها، تقدر تقول شي حاجة. قلت لك دابا انا غادي ان شاء الله نعطيك رزقك، هو أييه. كاين كلشي الفلوس. داكشي محسوب. محسوب، كاش، مقاد، ناضي. مصايب. كريمو. بغيتي السي كريمو اللي خدام عندي ولا؟ اييه. كتعرفوا ولا؟ اه، هو اللي استقبلنا مسكين السي كريم، وكريم وكريمو، زيد زيد. الله يعمرها. بغاك السي عبو، زيد تزيد تحشمان ولا زيد. السلام عليكم. بالي هاد البيعة والشريه خرجت من تحت يدك بالرباح ان شاء الله السي كريمو. انت باغي يجبد من القوم شي سلاح هذا؟ اه لا لا، داكشي ما تنخزنوش. باغي يجبد شي سلوكي. أي. اخرتو. ها البيع دابا. بسم الله. سير يا سيدي بصحتك، عطيتيها لي هذيك كريم. ديالي. سير كريم. يستاهل كل خير. هاد ريفه خدام عندي مسكين لا. قديمه. يستاهل يستاهل درويش. هذا عطية الكريمو، عطية 2000 ريال عندنا راه غير. الخصيم هذا. وكريمو راني فلوسو كاملين هذوك اللي داير تما. ماشي تنتفاهموا معاه. تما تفاهم معاه ولا عطية الفلوس، السيد راه باينة ما معقول اسيدي. تحمل مسؤوليتك، غادي يشرح لك. خصنا نحطوا النقاط على الحروف الشريف. يشرح لك. واصبر يا كريمو. حب السفه، الله يرضي عليك. قول لنا اش كاين اسيدي عبو، اش كاين تما؟ واش حنا تفاهمنا على الثمن ولا باقي حنا تندويو هنايا؟ ياك دوا معايا اذا قال غادي دير لينا بليون القطار. مليون القطار؟ لا لا، مليون القطار تنديرو عاد الجعاب الراشين عام شاف حالاته. ايوا دوي مع السيد اللي جديد. حتى الشركة واعرة. حنا واش؟ تندويو على ال garantie، تنبقاو مع السيد. garantie من 50 50 كيجدد لك. آه. واخا يخسروا تعاود تركبهم. ايه. لا، تنعاود نركبوهم ولكن كيولي تما واحد ال pourcentage ديالنا داخل في ملي كتحصد. شنو هي الطاج اللي قال؟ pourcentage، عنده واحد النسبه. نسبه، اه. تفهم. عنده باش الفويره. نركبوا معاك هادشي هذا. وير. هذا القليزي ديالو هو، فهمتي؟ دابا قلنا شحال المجموع كامل غتاخذ رزقك، راه حنا حاسبين الفلوس شحال من يوم وتجي تقضي لي الغرض. حنا ما درنا معاك لا contrat لا التزام لا بلديه لا والو. كلشي كاين كلشي كاين باش انت ما تضيعش في ترى نادر جاي مع معقولة. جاي معاه. ها رايدك الله دابا تا خدمتي، والله تا معقولة هذا. جاي مع l'agenda با. والله تا جاي معاه كلشي، والله الا معقولة هذا بالله. هو غيبدا يغيز فيه. هنا كاينين البلادات اللي خدمنا من قبل وشحال ديال الارباح وشحال ديال لا لا، بلا ما توري، هذا ما قاري شي حاجه، دوي معايا انا. وانت شحال ياك. خدم هاد الصفحات كاملين كلشي بلادات ديال عباد الله. حيدي يدك لي، كيفاش هادو الصفحات كاملين ديال عباد الله؟ لازمناك هادو خدام. راه اسرار تنوريهم مع الناس اللي زعما تيقاو. والله يرضي عليك ملي تخفي فينا. شي شحال تيدخل هذا، قراها الارقام، شي شحال من صفر تما. هذا tuyau. حي. لا حيت هذاك هو اللي السي غتركب عبدو، ليا. هذا ما فاهم والو. المهم معك شحال ديال كلشي. الفلوس؟ قلت لك مليون ونص. بزاف وزاد عندنا 100000. مقدار مقدار. دابا واش نوض نمشي في حالاتي لا، لا، ولا لا، غادي عاد فاهم نبقاو معاه. حنا هنا؟ انت ماك معصب مالك؟ شرباتي تخلي ولا تشرباتي. هادشي اللي غيعود لينا بالخير. واحسب لينا شحال من غيعود. عندي انا 500. 50 هكتار غنضربها كاملة في الصف. شحال جاتني فلوس؟ 750 مليون. والخدام اللي كاين اللي غتصيفطهم داكشي غيخلصهم ولا عليك انت؟ لا عليه هو، عليا انا. والغدا ديالهم؟ لا عليه هو، الدار قلت حنا الكبيرة. غنعطيو 750 مليون غنبقاو واحلين في الغدا. تصبر نسو وكريمو، شحال عندك تما في الخنشه ديال الفلوس؟ كاين مليار. وشحال كاين تما عندك كريمو؟ وراه قلت لك كاين مليار. وحيد منه 300 وراه لا. ها هي. عندك 700 غتبقى لك 50 تقضي. ها هي. لا سيدي، واش هذا وين قلنا لك راه داكشي تيبغي نجيبو زيدوا السلعة، الكفة جاية، زيدوا. تيبغيو نجيبو العمال. وجيب لي هذا راسو قاصعه هذيك 50 اللي بقات خشية ها انا. نزيدو. محسوبة بعدا مقاطعه. وتا شوف 750 مليون راه حاسبه مع كريمو عندك عندنا. الماكينة. يلا سيدي، السلام ياك عليكم. الامور مساقيه. صافي زقينا الموعد، موعدنا هذاك النهار نتلاقاو ان شاء الله جيب باش مسائل. نبداو المسائل على ما صلنا الناس. كريمو زيد هز الفلوس وتبعوا ديروني في الماله. زيد زيد يا كريمو. لا ما تخلي كاع كريمو يهز هادشي هذا، هادشي هذا خصني نتكلم ديال راسي. ايوا سير اسيدي. كريمو يهز. دايبي يمشي معاك دايبي. لا لا خليه. صافي خليه على راحته. وبال لي انا باش ما نية معقول، قول لي باش بالك معقول. باش عرفتي بيه؟ عقت بيه من يعطى 100 درهم الكريمو. شي كيزوهرو. تا والله تم مغير كريمو عمر شي واحد عطاه. إيه، ما عمر شي كانوا واحد يجيو عندي عطاه. الناس عمر شي واحد عطاه 100. وديك النهار مرة لاباس اللي شطاتو بيضة. يلا شوف. بحال هو كيطلب. كريمو درك قال لك امتى غيجي. شد صاحبي شي راسك حنا غنحلقوه صاحبي. صوني للسيد اسيدي. شنو راه صونيت لي 100 مرة تسنى. وعاود صوني. عين برزتيني يا صاحبي. وصوني عاطي 750 مليون كتقول لي برزتيني ولا؟ راه غنعوضوك اصاحبي. وتتعوضني تا سيني سيس، تاش غتعوضني يا سيدي؟ السيد قام كتقول لي راه معقول. ما سمعتيش كتقول؟ ايه قالت لك السيد ما كاينش ما مغطيش خارج. لا، ما سمعتيش مزيان. الرقم قالت لك ما صحيحش. تسوني مزيان عاد تكون فلتها في شي رقم مثلا. والله الا عندك الحق. واش مشى هذا قمطنا ولا شنو؟ وانت كيفاش راه محني انا اشري؟ علاش كضحك؟ انت كضحك عليا ولا؟ انت كتقول لي السيد راه معقول وكيصاوب هذاك الشيء وجاب لنا دفتر وقال انا مصاوب البلادات. ياك عندك الكاميرات. واش تبغى يظلمتني والكاميرا وانت راه جاي دار بجلابه راه غيتفسخ. وراه ندعيو هذا شي. وانت اش غندعي انا؟ غنعاد غنبقى ندعي مع الراجل ديال رزقي كامل ولا؟ الله يهديك يا صاحبي. والله يهديك تاع عليا باليمين وما تعطيني رزقي. واش شريف؟ واش تماشى ليا 750 مليون انت كتقول لي غندير معاك حلو؟ تثبت اصاحبي. وتراني مثبت اصاحبي. ثبت وزقي. وانت انا مزقي. وانت اللي ضربتيني باش غتستافد. وحق لا اله الا الله اصحيبي، واش يحلفوا الرجال الشلاغي وما جبت لي رزقه وجبت لي الراجل اللي دار. وانت راه انا مصيف معاك. وانت والله لا تقاتلك اليوم انا بالله. وانت تقول لي انا مصيد ولا ما مصيد؟ وانت عليا فيه لك تقاتلك اليوم والله لك.